أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله كلا كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله ما شاء الله نعم ما قلت. زيد خير. إن الأبرار لفي نعيم. سبحان الله. وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. سبحان الله. يا سلام يا سلام. لله دره طارئا وما